السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، اخباركم ايه؟ انا عايز اتكلم معاكم النهاردة في موضوع غريب قوي، مش شبهي، بس انا حاجة جت في بالي كده فقلت ادردش معاكم فيها. امبارح الليلة اللي عدت دي انا كنت بحاول انام ونفسي انام قوي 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 قوي، هموت وانام ومش عارف انام. كان عندي شوية تعب معينين كده فمطيرين النوم من عيني خالص. المهم قمت رايح قاعد في البلكونة، عمل شوية شاي وراح قاعد في البلكونة، وقمت فاتح الكاميرا. والله زي ما بقول له كده، وقمت فاتح الكاميرا ومثبتها وسايبها. انا من طبعي ان انا بحب يعني اقعد اتامل، يعني اقعد ابص للزرع، ابص للميه، ممكن اقعد ابص لحاجه كده في الطبيعه ممكن يعدي عليها ساعات. ده طبع طول عمري حتى من وانا صغير. قعدت افكر ايه هو النوم. انتوا تعرفوا ان النوم ده سر من اسرار الله اللي لسه لحد دلوقتي محدش عارف هو ايه. طب هو بيجي ازاي؟ يعني ايه النوم؟ يعني النوم ده مثلا عبارة عن مركز موجود في المخ، لو اشتغل انت تنام، ولا لو وقف انت تصحى، او لو وقف انت تنام؟ يعني هو اون ولا اوف؟ محدش لسه يعرف. فدايما لما بقى تفكر في حاجة وتقف قدامك مش عارف لها مدخل ولا حل، ارجع للقرآن. يعني مثلا كلمة البعث دي ما تتقالش إلا على الموت. يعني في سورة الكهف ربنا قال ثم بعثناهم، يعني النوم ده موت، بس موت هتصحى منه تاني. طبعا عارفين ان الانسان اللي بيفضل نايم بالعشرة وال12 ساعة ده غلط. ممكن الشرايين بتاعته تتقفل ويحصل له جلطة. فسبحان الله، عشان كده ربنا فرض صلاة الفجر في التوقيت ده بالذات، ان انت هتنام كام ساعة وتفصل تقوم تصلي. عايز تروح تشوف مصلحتك، عايز تنام لك شوية تاني وتقوم براحتك. معلش النهارده هو كلامي غريب شوية. انا دايما احب اقعد افكر في حاجات غريبة طول عمري، والله احب افكر في الحاجات الغريبة. يعني ممكن اقعد ابص لحاجة من صنع الله، والله العظيم اقعد اتفرج عليها بالساعات، واقعد افكر دي ايه، ازاي، ليه. سبحان الله، وانا قاعد ابص للزرع والحيوانات والهواء، كل حاجة ربنا خلقها، خلق الأقوى منها يعني، وخلق الآفة اللي تعتدى عليه. يعني خلق النبات وخلق الجراد، خلق القطن وخلق دودة القطن، خلق الثمرة وخلق العفن، خلق الأنف وخلق الزكام، خلق الأسنان وخلق سوس الأسنان، خلق العين وخلق الرمد، خلق المفاصل وخلق الروماتويد والروماتيزم، خلق الحديد اللي هو من أقوى المعادن وخلق الصدأ، ان شوية هوا يجوا يطيروه والحديد ده ما خلاص ما عادش موجود. وسبحان الله خلق الانسان وخلق له جيوش من الاعداء يسيطروا عليه، زي الميكروبات، زي الحشرات، زي الامل، زي البق، زي الميكروبات، الفيروسات. وخلي بالكم ربنا ما اخفاش الكلام ده، قال ولقد خلقنا الإنسان في كبد. وسبحان الله ربنا له حكمة في كده، إن هي دي اختبار معادن، واختبار الحق والباطل. يذهب جفاء يبقى زبد، واللي يفضل في الأرض يبقى حق. زي احنا كده اما نيجي نصنف الخشب، نجيب الخشب انضف خشب بنشغله في الصوالين وفي اوض غرف النوم النظيفه، والخشب التعبان شويه بيشتغل في الانترهات، واللي اقل درجه شويه بيشتغل في عصيان ايدين المقشه والمشابك والحاجات دي. يبقى ده امتحان لمعادن الناس، عشان ربنا هيصطفاهم في الاخر، ويبقوا عباره عن مراتب ومنازل. وبرضه سبحان الله ربنا له حكمه. يعني مثلا يطلع واحد جبار وقوي، يقوم ربنا يطلع واحد اقوى منه وانصح منه وينتصر عليه. ودي حكمة في الارض، ان الجبارين ما ينتصروش على الناس. يجي الجبار يجي الاقوى منه وينتصر عليه، يجي برضو واحد اقوى منه وينتصر عليه، عشان محدش بينفرد بالعالم.